بسم الله. بسم الله. دي بقى انا سميتها اكلة المستعجلين، اكلة المحتارين، اكلة المخنوقين. ليه بقى؟ عشان بتخلص اوام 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 كده. بتلاقي هتعملي شوية مكرونة اسباجيتي. تمام. طيب هنعملها سادة كده؟ لا، هتطلعي من عندك ربع لحمة مفرومة بس، ربع بس يا جدع. اهو بصوا الربع هيعمل حبة قد ايه. دي اسمها الريد بولز او ريد بولز، انا مش عارفه تنطق ازاي. دي اكله مشهوره جدا في ايطاليا. عملتها على الطريقه المصريه اللي تقدر كل ست بيت ان هي تعملها يعني. طعمها فظيع، بتخلص في 10 دقايق، اولادك هيتجننوا عليها. اكلة بقى الامتحانات لما تبقي مستعجله مش عارفه تعملي ايه، بسرعه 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 هتخشي تعملي الطاسه او الصينيه او الحله بتاعت البت الجدهوده دي. ومحتاجين بس ايه، ربع لحمه مفرومه. حلو حلو. وادي الاكله اللي هتخلص معاكي في 10 دقايق بس. حمري معاها شويه بطاطس ويلا بينا تشوفوا عملت الانجاز ده ازاي. متنسوش اللايك والكومنت. وعشان هي اكله المستعجلين بتتاكل كده هوبا مره واحده. بصوا بقى جمال المكرونه هوبا. يا ترى هبلعها ازاي؟ اي دونت نو، اي دونت نو. بسم الله. هنبرم. مم. الله يا بنتي يا جدودة الله. فظيعة يا جماعة. بس بقى على مكونات الباكيت دي اللحوسة. طيب ندوق بقى كرات اللحمة بتاعتنا عشان تشوفوها قد ايه هي استوت من جوه. بصوا، يلا خدي حتة. حتة حتة حتة. بسم الله. ندوق. لا انا مش هتكلم، انتوا تجربوا عشان الكفتة دي طلعت عالمية عالمية. يلا بينا بقى نشوف الطريقة. متنسوش الكومنتات، بحبكم جدا جدا. ويلا بينا بقى نعمل اسرع اكله. زي ما قلت لكم 10 دقايق هتكوني خلصتيها. في ميه سخنه حطيت زيت وحطيت شويه ملح وهبتدي اسلق المكرونه بتاعتي. طبعا انا عندي في البيت بيحبوا الاسباجيتي زي ما هي، ما بكسرهاش لان كذا مره اكسرها فبيزعلوا كده. فقلت خلاص بقى مش هكسرها لهم المره دي. المره دي كلمتي هتنزل المره دي. المهم بقى ايه، حطيت المكرونه كده زي ما انتم شايفين، هي هتسقط بقى لوحدها لما الميه تسخن. الاكله دي عجبتني جدا لما جربتها من سنه كده ونزلتها في القناه، بس ما عملتهاش من ساعتها يعني بقالي سنه او حاجه. فحبيت اعملها لكم تاني طبعا نظرا ان في متابعين جديد كتير جم دخلوا القناه. هو الاشاره بتاعت الدش راحت ليه؟ الدنيا بتشتي ولا ايه؟ مش عارف. خير ان شاء الله. المهم بقى هنا يلا نعمل بقى معانا كرات اللحمه اللي بقول لكم عليها. محتاجه بصله كبيره متوسطه، فرمت معاها فصين توم، وهبتدي ارش عليها رشه ملح وهصفيها من الميه خالص. ولازم الخطوه دي ان انت تصفيها من الميه عشان خاطر ما تفكش معاكي الكفته على النار. تمام. ادي ربع المفروم بتاعنا، هبتدي احط عليه بقى البصل، بس طبعا ايه، عصره كويس جدا. تمام. طبعا انت تقدري تضاعفي الكميه، يعني ممكن حد مثلا العيله تبقى اكبر عندك حابه تعملي بنص مفروم، مفيش مشكله. انا بوريكي الطريقه وانت بقى ايه، عيشي حياتك في المقادير، يعني عايزه تكتري عايزه تقللي زي ما انت حابه يعني. فهنا بقى انا حطيت البصل، وبحط عليه حوالي 3 معالق كبار بقسماط، وهنزود لو احتاجنا تاني. تمام. بقسماط اللي احنا بنقلي بيه البانيه. وحطيت ملح، وهحط كمان كل البهارات بقى اللي هقولك عليها دي. بصوا، ملح، فلفل اسمر، 7 بهارات، جوز الطيب، توم باودر، بصل باودر، قرفة وجنزبيل. بتبقى فظيعة لما تعمليها بالطريقة دي، بتطلع التست بتاعها تحفة فنية. نقول تاني: ملح وفلفل اسمر، قرفة وجنزبيل، 7 بهارات، توم باودر وبصل باودر ورشة جوز الطيب بسيطة خالص. تمام. بتخليها البهارات دي بتدي طعم حلو قوي للكفتة بتاعتي. وهحط كمان بيضايه
وهابتدي بقى ايه ان انا ادعك الكلام ده كله كويس جدا في بعض. طب هتدعكي هتحسيها لسه مثلا طريه معاكي او سايبه معاكي او ايا كان، هتروحي رشه ايه بقسماط تاني لحد ما تلاقيها إيه بقت كوره وايه واتمسكت معاكي. تمام. مش عارفه انا صوتي بيترعش ولا ده تهيؤات، بس الدنيا ساقعه قوي يا جماعه، الدنيا ساقعه خالص خالص. هنبتدي بقى ندعك كويس جدا كده. آه، اهو هنا بقى انا حسيت ان هي محتاجه بقسماط فحطيت ايه تاني بقسماط. طبعا زي ما قلت لكم ممكن ايه ان انتوا تزودوا الكميه زي ما انتوا حابين. دي الكميه ايه، ده ربع مفروم على فكره بيعمل ما شاء الله، يعني الربع المفروم ياكل 3 افراد. تمام، او 4 كمان يعني لو انتوا معدتكم صغيره بقى. بس كده هنا بقى لحد ما تبقى كوره كده معايا، ببتدي بقى ان انا ايه اكور. هتكوري بقى ال الكفتة بتاعتك كور كده، عايزة بقى تكبري الكورة تصغري الكورة، بصي زي دي الحاجات دي بقى ايه بتبقى أذواق. انا بحب اعملها وسط يعني، ولا هي كبيرة قوي ولا هي صغيرة قوي. بصوا الاكلة دي اكلة ايطالية اسمها ميت بولز. طبعا انا هتلاقوني في الفيديو قلت لكم ريد بولز، ريد بول دي اصلا مشروب طاقة اساسا. فانا بتفرج على بتفرج على الفيديو قبل ما انزله عشان لو في اي غلط في المونتاج او كده اقدر اعدله. فوانا بسمع نفسي قلت يا دي النيل عليا، ريد بول ايه بس، ريد بول ده مشروب طاقة، ده انا كان قصدي اقول ميت بولز. فهتلاقوني كتبت لكم حتى في الفيديو، متشغلوش بالكم يا جماعة ساعات الذكاء بيشتغل. بس هنا بقى ايه بعد ما كورت الكفتة بتاعتي، هبتدي بقى ان انا ابدرها بالدقيق. طب ليه بقى موضوع الدقيق ده؟ الدقيق بقى ده بيديها كفر حلوة قوي، بيديها زي قرمشة ولون ذهبي، فتلاقيها مقرمشة من بره وجوسي وطرية من جوه. تمام. وفي نفس الوقت بيغلفها لي كده، بيديها يعني بتحسوها بقت عندها وقار. اكلة بنت ناس كده. هتبتدي بقى ان انت كده ايه تعملي الكميه كلها. عايزه اقول لكم جربوها لاولادكم هيحبوها قوي، وهيستغربوا حتى يقولك ايه دي حاجه كده يعني طعمها مختلف. الاكله دي اصلا زي ما بقول لكم اكله ايطاليه يعني، بس احنا كمصريين يعني لازم نحط بقى ايه حبه الحبشتكنات والافتكاسات بتاعتنا يعني. هنا بقى هبتدي اعمل كله زي ما قلت لك بقى ايه، ممكن تكتري على بصي يعني مثلا الربع ادي 2 4 6 8 عملوا 10 كرات، يعني الربع عمل 10 كروت، فحلوة قوي يعني. لو 3 افراد كل واحد هياخد 3 كرات ونص. بس كده. هبتدي بقى ابدر بالدقيق، ولازم خطوة الدقيق دي علشان تديكي زي ما قلت لكم ايه الغلاف او القرمشة اللي من بره بتبقى ايه طرية قوي من جوه، كمان البيض بيديها بيخليها جوسي كده. هنيجي بقى على البوتاجاز هنحط شوية زيت، وهتحطي مكعب زبدة. تمام. طيب او بقى مكعب الزبدة ده ما هيبتدي ان هو يسيح، هنبتدي بقى ان احنا نعمل ايه، ننزل بالكرات بتاعة الكفتة اللي احنا بدرناها في الدقيق. تمام. وتوطي النار وتفضلي بقى تشوحي فيها لحد ما تلاقي لونها اخد اللي هو اللون الذهبي ده. انا مش هسويها يعني، انا عايزاها بس ايه زي ما تقولوا 3/4 سوا كده، يعني متبقاش مستوية كاملة. تمام. هفضل بقى بصوا اقلب كده اقلب لحد ايه ما اشوفها احمرت من كل النواحي وبقى لونها ذهبي. ابتدي بقى ساعتها ايه ان انا اطلعها يعني اهي. وعايزه اقول لكم ما شاء الله ما كشتش ولا حاجه، لان طبعا حاطين بقسماط، حاطين بيض، حاطين حاجات كتير كده مخلياها ايه يعني ليها نكهه وفي نفس الوقت طعمها حلو يعني. هنا بقى طبعا انا موطيه النار وببتدي اقلب كل شويه كده زي ما انتم شايفين لحد ما بحصل على القوام ده. ابتدي بقى اطلعها فين في طبق خارجي. تمام. طبعا البهاريز اللي نزلت والزبده والزيت ده مش هيترمى، دي نعمه ربنا يعني هنرميها؟ ده هي دي بقى اللي هتخلي لك الوصفه في حته تانية خالص. ليه بقى؟ عشان البهاريز اللي نزلت دي بقى اللي هنعمل بيها صلصه المكرونه. هتنزلي بقى ببصله مفرومه كده، طبعا البصله دي انا فرمه معاها توم 3 فصوص توم، وهننزل كده بالبصلايه على الزيت والزبده اللي هم ايه نزلوا بقى البهاريز بتاعه الكفته. دي بقى بتديلك تيست عالي قوي، بتخليها لك بقى المكرونه في حته تانية خالص. اول ما البصله كده تحمر معاكي، هتنزلي بقى ايه بمعلقتين كبار من الصلصه. تمام.
وهتقلبي كده تقلبتين حلوين. وطبعا هبقى ضاربه 3 4 5 طماطمات في الكبه، وبحب يبقى فيهم حتت شويه كده بيدوا طعم حلو قوي. وهتنزلي بنص كوبايه ميه سخنه، او لو عندك ميه سلق المكرونه حطي من ميه سلق المكرونه، بس انا للاسف كبيتها ونسيت، فحطيت شويه ميه سخنه بس يلحلحولي ايه الطماطم شويه. هحط بقى فلفل اسمر، شويه ملح، وشويه سكر طبعا لزوم ايه الحموضه. وبغطيها بقى الطماطم وبسيبها تتسبك، بس ما بسيبهاش تتسبك ان هي تنشف. هوريكم دلوقتي قوامها هيبقى عامل ازاي. دي الاكله دي ممكن تعملوا جنبها بطاطس محمره او طبق سلطه وشويه مخلل او سمبوسك مثلا، بتبقى حلوه. بصوا ده القوام بتاعها. اول ما بلاقيها بدات كده تبقبق، بنزل بقى بالكفته تاني علشان تكمل ايه السوا بتاعها في الصلصه، تاخد وتدي كده في الصلصه غلوتين كده، وبروح مطفيه عليها النور. هنا بقى ايه صاحبتي لقيتها اتصلت قالت لي ايه انا جايه يا غاده. فطبعا ايه ما عنديش حاجه ساقعه في البيت، ما عنديش عصير، ما عنديش اي حاجه اقدمها لها يعني. فقلت بقى ايه ادور في الفريزر، ففتحت الفريزر لقيت فراوله، فقلت ايه حلو اعمل عصير فراوله. لان انا مش بجيب حاجه ساقعه في البيت بصراحه، لان يعني الايام زي ما قلت لكم معدتي تعبت فتره، فبطلتها وموقفاها، ومن ساعتها مش بنجيبها خالص في البيت غير في المناسبات، في العيد مثلا لو جالنا حد كده. آم، فانا ايه قلت بقى اعمل عصير فراولة كده. وكنت بالحظ بقى امبارح كنت عاملة معاكم الكيك اللي بالشوكولاتة ده، فزي ما هو اصلا انا كلت حتة كده و... ولسه ما الكيكة زي ما هي، فقلت بقى ايه احط لها عصير جنب حتة الكيك، ولو ما اتغدتش نحط لها مكرونة وكده يعني. فاتصرفت يعني. هنا بقى عصير الفراولة حطيت لبن عادي، نص كوباية لبن عادي، وحطيت مية، وحطيت لبن بودرة وفانيليا و5 معالق سكر، وضربتهم وبصفيهم كده بالمصفى، بيطلع طعمها حلو قوي، بيطلع طعمها زي المطاعم. هنا الإضاءة التليفون وقع فعمل فلترة لوحده فغير لون الإضاءة. فعادي يا جماعة أنا حلوة في كل الحالات. أنا بهزر معاكم. هتخش تقول لي انت مغرورة يا كده، والله أبدا. بس بحب أهزر بس كده. المهم بقى هنا بصوا كوبايه عصير الفراوله عامله ازاي، زي بتاعه المطاعم بالظبط، شكلها خطير خطير. نيجي بقى للمكرونه بتاعتنا. هنا اهي طلعت بقى الكفته بتاعتي من الطماطم، واخدت بقى الطماطم كده، انا سبتها تقيله كده علشان تدي ايه يعني سمك للمكرونه شويه متبقاش صيصه. وهبتدي بقى ان انا ايه اقلب المكرونه كويس جدا في الصلصه يعني. زي ما انتم شايفين بقى الطبق بقى شكله خطير. يا سلام بقى لو عندك شويه كزبره خضراء او شويه بقدونس ترشيهم فوق الوش. وعشان هي أكلة المستعجلين بتتاكل كده هوبا مرة واحدة. بصوا بقى جمال المكرونة هوبا. يا ترى هبلعها ازاي؟ I don't know I don't know. بسم الله. هنبرم. مم. الله يا بنتي يا غدودة الله. فظيعة يا جماعة. بصوا بقى على مكرونة الباكيت دي اللحوسة. طيب ندوق بقى كرات اللحمة بتاعتنا عشان تشوفوها قد ايه هي استوت من جوه. بصوا يلا خدي حتة. حتة حتة حتة. بسم الله. ندوق. لا انا مش هتكلم، انتوا تجربوا عشان الكفتة دي طلعت عالمية عالمية. يلا بينا بقى نشوف الطريقة. متنسوش الكومنتات، بحبكم جدا جدا جدا.